أسماء الله الحسنى وصفاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فهذه الحلقة 28 في موضوع ذو الجلال والإكرام، وهي بعنوان تفسير الآية ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. قال الرازي فيه مسائل. المسألة الأولى: الوجه يطلق على الذات، والمجسم يحمل الوجه على العضو، وهو خلاف العقل والنقل عن القرآن، لأن قوله تعالى: كل شيء هالك إلا وجهه، القصص، يدل على أنه لا يبقى إلا وجه الله. فعلى القول الحق لا إشكال فيه، لأن المعنى لا يبقى غير حقيقة الله أو غير ذات الله شيء، وهو كذلك. وعلى قول المجسم يلزم أن لا تبقى يده التي أثبتها ورجله التي قال بها. لا يقال فعلى قولكم أيضا يلزم أن لا يبقى علم الله ولا قدرة الله، لأن الوجه جعلتموه ذاتا، والذات غير الصفات. فإذا قلت كل شيء هالك إلا حقيقة الله خرجت الصفات عنها، فيكون قولكم نفيا للصفات. نقول الجواب عنه بالعقل والنقل. أما النقل فذلك أمر يذكر في غير هذا الموضع، وأما العقل فهو أن قول القائل لم يبقى لفلان إلا ثوب يتناول الثوب وما قام به من اللون والطول والعرض، وإذا قال لم يبقى إلا كمه لا يدل على بقاء جيبه وذيله. فكذلك قولنا يبقى ذات الله تعالى يتناول صفاته. وإذا قلتم لا يبقى غير وجهه بمعنى العضو يلزمه أن لا تبقى يده. المسألة الثانية: فما السبب في حسن إطلاق لفظ الوجه على الذات؟ نقول إنه مأخوذ من عرف الناس، فإن الوجه يستعمل في العرف لحقيقة الإنسان. ألا ترى أن الإنسان إذا رأى وجه غيره يقول رأيته، وإذا رأى غير وجهه من اليد والرجل مثلا لا يقول رأيته، وذلك لأن اطلاع الإنسان على حقائق الأشياء في أكثر الأمر يحصل بالحس. فإن الإنسان إذا رأى شيئا علم منه ما لم يكن يعلم حال غيبته، لأن الحس لا يتعلق بجميع المرئي، وإنما يتعلق ببعضه. ثم إن الحس يدرك والحدث يحكم، فإذا رأى شيئا بحسه يحكم عليه بأمر بحدثه. لكن الإنسان اجتمع في وجهه أعضاء كثيرة، كل واحد يدل على أمر، فإذا رأى الإنسان وجه الإنسان حكم عليه بأحكام ما كان يحكم بها لولا رؤيته وجهه، فكان أدل على حقيقة الإنسان وأحكامه من غيره، فاستعمل الوجه في الحقيقة في الإنسان، ثم نقل إلى غيره من الأجسام، ثم نقل إلى ما ليس بجسم. يقال في الكلام هذا وجه حسن وهذا وجه ضعيف. وقول من قال إن الوجه من المواجهة كما هو المسطور في البعض من الكتب الفقهية، فليس بشيء، إذ الأمر على العكس، لأن الفعل من المصدر والمصدر من الاسم الأصلي، وإن كان بالنقل فالوجه أول ما وضع للعضو ثم استعمل واشتق منه غيره، ويعرف ذلك العارف بالتصريف البارع في الأدب. المسألة الثالثة: لو قال ويبقى ربك أو الله أو غيره فحصلت الفائدة من غير وقوع في توهم ما هو ابتداع. نقول ما كان يقوم مقام الوجه لفظ آخر ولا وجه فيه إلا ما قاله الله تعالى، وذلك لأن سائر الأسماء المعروفة لله تعالى أسماء الفاعل كالرب والخالق، والله عند البعض بمعنى المعبود. فلو قال ويبقى ربك وقولنا ربك معنيان عند استعمال أحدهما أن يقال شيء من كل ربك، ثانيهما أن يقال ويبقى ربك مع أنه حالة البقاء ربك، فيكون المربوب في ذلك الوقت. وكذلك لو قال يبقى الخالق والرازق وغيرهما. إلى هنا ونكمل في اللقاء القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.